السلام عليكم ورحمة الله. في tutorial غادي نشوفو كيفاش تقلب على اي crack او اي serial ديال logiciel كيف ما كان نوعو. غادي نجي ل barre de recherche Google، غادي نحل جوج اقواس، نكتب 94 FBR، غادي ندير نسد واحد القوس وغادي نجي هنا وسط هاد جوج اقواس غادي نكتب logiciel اللي بغيت، par exemple Avast. كما شفتوا هنا في ال recherche غادي يعطيني اي site لا يحل ال serial او ال crack ديال Avast كما شفتوا. وهنا تكتب سميت اي logiciel غادي يعطيك. ان شاء الله الرحمن الرحيم في ال tutorial الجاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.